السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما وعدتكم في الفيديو السابق أنه نحكي على البسكويت الجديد من شركة بالماري اللي دائما ما عودتنا بالجديد، بالأخص في les gâteaux. هذه المرة خدمت بسكويت فريد من نوعه. المرة الأولى كي شفته بان لي ما كان حالة، من بعد شفت الناس تشري فيه وتسقسي عليه في الحانوت، عرفت باللي البسكويت هذا باين علامة. وزيد بالماري jamais خيبت ظني، دايما منتوجاتها قوة. البسكويت هذا ال goût نتاعو علامة، محشي بكريمة الكاكاو، ومعظم les gâteaux سوا اللي طايبين بالكاكاو او مطليين او محشيين به تلقاه مبنان. البسكويت هذا صراحة خاوتي العزاز والله غير بنين، واللي ما ذاقش هذا المنتوج راه مراطي بزاف نتاع الصح. بالنسبة للسعر نتاعو مداير 10,000 فرنك، في متناول الجميع. ال prix نتاعو معقول ومليح، فيه 6 حبات على شكل مستطيل كما شفتو في غلاف الباطة نتاعو. تقييمي ليه 8 على 10 حسب رأيي الشخصي. مهم وصلنا لنهاية الفيديو، نخليكم تشوفوا خصائص ومقادير نتاع البسكويت في هذا الفيديو. أي سلام.